عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت من تفاوت فارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور هل ترى من فطور هل ترى من فطور هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر كرتين ينقلب قرتين ينقلب إليك البصر خاسئا إليك البصر خاسئا إليك البصر خاسئا إليك البصر خاسئا بصر خاسئا بصر خاسئا وهو حسير. وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا ولقد زينا السماء الدنيا زينا السماء زينا السماء الدنيا الدنيا بمصابيح بمصابيح وجعلناها وجعلناها رجوما للشياطين رجوما للشياطين وأعتدنا لهم وأعتدنا لهم عذاب السعير. عذاب السعير. والذين كفروا وللذين كفروا وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم بربهم عذاب جهنم عذاب جهنم عذاب جهنم وبئس المصير. وبئس المصير. إذا ألقوا فيها إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء बेटा ध्यान से पढ़ो ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير
إن أنتم إلا في ضلال كبير. इकट्ठे बोलो, इकट्ठी आवाज आनी चाहिए. وقالوا لو كنا نسمع وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فاعترفوا بذنبهم فسحقا فسحقا لأصحاب السعير. لأصحاب السعير. إن الذين يخشون إن الذين يخشون ربهم بالغيب بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. لهم مغفرة وأجر كبير. وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف ध्यान से पढ़ो, देख के पढ़ो. في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن. बेटे लफ्ज़ नज़र नहीं आ रहा आपको? माँ बोलना वाव साथ नहीं है. ما يمسكهن إلا الرحمن. फिर बोलो ما يمسكهن. युम बोलना, युन नहीं बोलना. ما يمسكهن إلا الرحمن.
إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي أمن هذا الذي هو جند لكم هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن من دون الرحمن إن الكافرون إن الكافرون إلا في غرور إلا في غرور أمن هذا الذي أمن هذا الذي يرزقكم يرزقكم إن أمسك رزقه إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم
इन अस्बह माउकुम गौरन फमन यअतीकुम गौरन फमन यअतीकुम बिमाइन मईन। बिमाइन मईन। माशाल्लाह हमारे 2 पारे कंप्लीट हो गए। इंशाअल्लाह कल हमने सूरत तहरीम शुरू करनी है।